أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. عدنا إليكم من جديد وشرح جديد من سلسلة شروحات قناة أنام البشرية. مع النهاردة إن شاء الله قطعة قماش 82 في 82 هننفذ بيها موديل ستارة خفيف ولذيذ وكمان اقتصادي. الموديل اللي معانا النهاردة على ماسورة، يعني سهل الفك والتركيب. طريقة تنفيذه رغم إنها سهلة جدا إلا إنها مختلفة شيئا ما، عشان كده مهم جدا التركيز في كل تفاصيل الفيديو. أول شيء بنقوم بعمله بنقوم بقص قطعة القماش اللي قياسها 82 في 82. بنقطعها 4 قطع. بنقوم بوضع 3 قطع فوق بعض، وبيكون قياس كل قطعة فيهم 140 في 140. وطبعا القياسات واضحة أمام حضراتكم على الشاشة. أتمنى لو أعجبكم الفيديو ألا تبخلوا علينا بدعمكم للقناة بعمل إعجاب للفيديو وإبداء آرائكم في خانة التعليقات، وألا تنسوا مشاركة الفيديو حتى تعم الفائدة على الجميع. ودلوقتي أصبح معانا 3 قطع فوق بعض، قياس كل قطعة 140 في 140. قطعة قماش مربعة لها 4 زوايا. بنقوم بإمساك زاوية من الزوايا ال4 وبنقوم بوضعها على الزاوية المقابلة ليها، وبكده نكون كونا شكل المثلث اللي هنشتغل عليه. وطبعا ما ننساش نظبط القائم المغلق على خط مستقيم. وبعد ما ظبطنا القائم المغلق على خط مستقيم غيرنا زاوية التصوير لمزيد من التوضيح. ودلوقتي بحدد فتحة الحوض وبتساوي 30 سم. وطبعا بيليها قائم التكسير، واللي هو معانا النهاردة مش تكسير، لأن الجراب في موديل اليوم بيحل محل التكسير. والقائم ده بيكون قياسه 100 سم، يعني 1 متر. وده قياس القائم المغلق وبيساوي معايا 120 سم. أما الدوران من تحت بيكون قياسه 65 سم. ودلوقتي معانا 3 فستونات فوق بعض بدأوا مع بعض وهيكملوا مع بعض. هنرسمهم بالطريقة اللي حضراتكم هتشوفوها حالا، ولكن جنب بعض مع مراعاة ان الفستونة اللي في المنتصف تكون معكوسة. معكوسة يعني الدوران عكس فتحة الحوض، وفي نفس الوقت تكون مقلوبة، بمعنى انها تكون على ظهر القماش. ودلوقتي هنقوم بخياطتهم في بعض. يبدو ان هما مش عايزين يسيبوا بعض. وده اصبح شكل الفستونات ال3 بعد ما قمنا بخياطتهم مع بعض. وما ننساش ان الفستونة اللي في النص تكون مقلوبة على ظهر القماش. ودلوقتي هنقوم بقص 2 منديل من قطعة القماش المتبقية من القطعة الأساسية اللي كانت معانا في البداية، اللي كان قياسها 82 في 82. وبعد ما قمنا بقص المنديلين وتعرفنا على قياساتهم على الشاشة، هنتعرف دلوقتي هيتخيطوا فين. هيتخيطوا في أطراف الفستونات اللي متخيطين في بعض. وده طبعا مزيد من التوضيح.
ودلوقتي وصلنا لنقاط مهمة جدا في تجميع الموديل اللي معانا النهاردة، فياريت تركزوا معايا عشان نفهم كلنا مع بعض. دي قطعة قماش بيكون قياسها 18 سنتي، لكن بتكون معانا طويلة شوية أو شويتين، ودي طبعا هنستخدمها في عمل جراب. بنقوم بتنييها ووضعها في المكان اللي هيظهر أمام حضراتكم. هنعرف دلوقتي هنبدأ منين. ده بيكون مكان بداية وضع الجراب اللي هو المشار إليه بالسهم، وده طبعا المنديل اللي في الطرف ناحية الشمال. بيظهر أمام حضراتكم دلوقتي فيديو مصغر لمزيد من التوضيح ولتحديد الأماكن اللي هيتخيط فيها الجراب بكل دقة. وزي ما أشرنا قبل كده هنبدأ من عند المنديل اللي متخيط في طرف الفستون، وهنمشي على قائم التكسير مرورا بفتحة الحوض، مرورا بقائم التكسير الثاني، مرورا بفتحة الحوض الخاص بالفستونة المقلوبة، مرورا بقائم التكسير الخاص بالفستونة المقلوبة، وطبعا الفستونة اللي جنبها لأن هما الاتنين متخيطين في بعض، مرورا بفتحة الحوض. يا نهار أبيض، الجراب هيلف معايا بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها دي. عرفتوا ليه بقى دلوقتي الفستونات ما كانتش عايزة تسيب بعض؟ أكيد كانوا منتظرين الجراب عشان كلك يبقوا أسرة مع بعضهم. وبعد ما لفينا بالجراب اللفة الطويلة اللي حضراتكم شفتوها دي، هنجيب الجراب من نقطة البداية ونعمل مكان على قد الماسورة بالظبط، ونسيب الباقي كشكش. هناخد بنطة في نص الجراب أو بنحدد قياس قطر الماسورة وبناخد بنطة بطول الجراب، وبنسيب الباقي لعمل كشكشة فوق الماسورة. وبعد ما بننتهي من تجميع الموديل بنقوم بعمل كفافة أو سرفلة أو أوفر، وكلها طبعا مرادفات لتهذيب أطراف القماش. ودلوقتي بنقوم بإدخال الجراب في الماسورة، ودلوقتي هيظهر أمام حضراتكم الفينش الأخير للستارة. الستارة أخدت مننا الجزء اللي احنا قمنا بتنفيذه، أخد مننا قطعة قماش 82 في 82، يعني لو قماش عريض ياخد 2 متر و80 سنتي، لو قماش كنز اللي هو عرضه بيكون 140 سنتي هياخد معانا 140 سنتي في طول 5 متر و60 سنتي. أتمنى يا رب يكون الموديل عجبكم أو الفكرة عجبتكم، وما تنسوش تدعمونا بعمل إعجاب للفيديو وعمل مشاركات للفيديو حتى تعم الفائدة على الجميع. وبنتظر آرائكم وانطباعكم عن القناة في خانة التعليقات. ودلوقتي بنلف على الموديل بلمسة بسيطة لإظهار كسرات الفستونات وتنسيق المسافات حتى يظهر الفينش الأخير للموديل. بتمنى يكون مجهودي عاد عليكم بالفائدة. كان معكم سلامة قيالة وقناة أنامل بشري. حتى ألقاكم على خير، دمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.